ازيك؟ كويس. اتفضل حضرتك. انا عرفت طلب حضرتك، انت طلبت مني سبوره وطباشير. حاضر، ثانيه بس حضرتك وهيكونوا عندك. اتفضل. وطباشير ماشي. اتفضل اتفضل. ممكن حضرتك تحطهم قدامك كده وقرب الكرسي بتاعك. ايه ده طباشير برضو. الطباشير دي اما هو ده بيعملوا هنا بيه؟ انت متعرفش طباشير يعني ايه؟ انت مش من عصر الطباشير بتاعنا زمان في العصر الحجري، ايام ما احنا كنا في المدرسة انا ومامتك وباباك والناس دول، يا عيني الغلابة، ما كانش عندنا اللي زي دي. انت تقصد انت عندكم اللي زي دي؟ اما عليك ربيعالو. ما اعرفش يعني ايه طباشير. هات يا حبيبي دول، يعني يا ابني اقطعني، انا صعبت على نفسي. اتفضل كده، ادي الاقلام، دول احسن بقى اكتبه بخط حلو. وتفضل دي، ودول بقى بتوع الناس القدام اللي زي دول بلاش منهم خالص، بلاش خالص دول. ماشي. طب هديني بقى بعد اذنك. بص يا باشا، عارف احنا هنتكلم على ايه؟ انت ممكن تلعب واحنا بنحكي. ماشي. انت عندك كام سنه؟ 7. 7. وانا عندي بنت برضو عندها 7 وحته. عندك اخوات؟ عندي ماركو. بص، هنحكي في موضوع مهم جدا، عشان احنا في دكتور هيبقى معانا هيتكلم عن حاجه اسمها التغذيه. تعرف يعني ايه تغذيه؟ يعني الخضار والحاجات دي. ايه تاني يعني ايه تغذيه؟ والقوطه والجزر. الخضار والقوطه والجزر اسمهم تغذيه، يعني هم دول اسمهم تغذيه. طب انت مثلا حاسس كده، فكر لو انت دكتور بتاع تغذيه، هتقول للاطفال ياكلوا ايه وما ياكلوش ايه؟ هقولهم ياكلوا حاجات مفيده عشان يخفوا. زي ايه مثلا الحاجات المفيده؟ زي مثلا هكتب لهم ياكلوا جزر وقوطه. ياكلوا جزر وقوطه. طيب وايه الحاجات اللي مش مفيده اللي المفروض الاطفال ما ياكلوش منها كتير؟ البانيه والبيتزا والسوسيس والهمبرجر. ليه حاسس ان الجزر والطماطم ده مفيد والبيتزا والحاجات دي مش مفيدة؟ عشان دول الجزر والقوطة بيخفوا الناس وبيخليهم نظرهم حلو ويبقوا سريعين. سريعين. طب ممكن تفتح، انا اساعدك في دول، افتحهم لك وانت ايه تلون بقى. قولي ماما بتعمل ايه اكل انت بتحب طعمه؟ انت كنت قلت لي حاجه، البيتزا والنجريسكو. قلت لي قبل ما نصور على النجريسكو، تعرف طريقتها بتتعمل ازاي؟ خمن كده، انت وانت بتاكل نجريسكو كده بيبقى فيها ايه؟ ايه الحاجات اللي فيها؟ يبقى كده فيها مكرونه بشاميل وفراخ. طيب وايه الحاجه اللي ماما بتحب تعملها كتير وانت ما بتحبش طعمها خالص؟ الملوخيه. انا مش باكلها اساسا. طيب ولما ماما بتعمل ملوخيه بتعمل لك ايه اكل غير الملوخيه؟ بتعمل لي اي اكل تاني عشان يعرف انا مش بحب الملوخيه. طب احكي لي حاجه بقى، بس تقول لي بصراحه، بتاكل كل يوم حلويات؟ اي حلويات او شيبسيات او اي حاجه؟ كل يوم يعني تقريبا كده. قول لي مثلا ايه الحاجات اللي بتاكلها طول الاسبوع؟ انا يوم الجمعه بشتري شيبسي. اوكي. وايه تاني؟ باقي الايام يعني بتاخد ايه معاك المدرسه وانت رايح المدرسه؟ حاجات حلوه. مش باخد شيبسي. بتاخد ايه؟ عصير؟ لا. وباخد لبان. طيب وايه تاني؟ والسندوتشات بتاعت المدرسه بتبقى ايه؟ لانشون وبانيه. طيب بتزهق من الاكل ده؟ يعني بتزهق تبقى عايز تغير ولا كويس؟ لا بتعمل لي حاجات تانيه. طب حاسس مثلا ايه اللي الناس بتعمله فده يضر جسمهم؟ الشيبسي والدوريتوس والشريدس والحاجات دي كلها. اي حاجات كده من زي اللي انت قلتها ده، اي نوع شيبسيهات والحاجات دي حاسس ان هي مضره. طب انت بتاكلها يعني؟ طب ليه بقى بتاكلها وانت عارف ان هي مضره؟ عشان هي طعمها حلو وانا بحبها. عايز اسالك سؤال مهم جدا، انت بقيت دكتور بتاع اطفال ماشي، وبيجي لك اطفال كتير تعبانين.
فانت هتقول لهم على شويه حاجات كده يعملوها، اكل وشرب يعملوها علشان يبقوا صحتهم قويه كده. قلت لازم على كل فطار تاكلي خضار وقوطة وجزر. تمام هعمل كده يا دكتور. وايه كمان؟ وعلى العشاء تاكلي سمك وخضار. ماشي. وايه كمان؟ خلاص. ولو عايز اشرب حاجات صحيه اشرب ايه؟ اشربي عصير. اوكي. وايه تاني؟ يعني عايز تقولي اي حاجه تاني؟ بس عصير بالبرتقال. بس عصير برتقال؟ اه. ماشي خلاص. والشيبسي يا دكتور بحب طعم الشيبسي قوي. ما ينفعش. بلاش شيبسي؟ اه. خلاص ماشي حاضر. ماشي انا سمعت كلامك خلاص. عارف بعد شويه هيبقى في دكتور معانا هيقول شويه طرق وحاجات مهمه جدا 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 لماما تعملها لاولادها تخلي صحتهم حلوه قوي وما يتخنوش وما يبقوش رفيعين، يبقى جسمهم حلو كده. تحب تسمع الحاجات دي؟ ماشي لون وخليك تسمعهم بقى بعد ما تلون شويه.